ابو جاسم، باوع باوع، شوف منو اجت لك. هاي مساعدون اللزقة، هاي طق حكايتها طق بطق. السلام عليكم. هلو، مرحبا ام سعدون. هلا ابو جاسم، ما عرفتي؟ ما تتذكرين؟ يا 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 يا، اذكر عليه، كان وسخ، كان صغير ووسخ ويلعب النفس. ام جاسم، احكي عدل رحمة الوالديك. لك عوفها عوفها، هاي مخبلة، هاي مخبلة. ام جاسم، انت يعني بس هاي تتذكرينها؟ لا لا، واذكر بعد اجت لك امك، اجت لي امك تبكي تقول لي لحقيني، ابني قام ما ينعرف من الوساخ. رحت انا وياها، شلتك من ايديك وهي شالتك من ريليك ودخلناك للحمام، وكنت جايبه وياي ست ليفات، وافرك وافرك وافرك. اخر شي امك ظلت تصيح دوقفي خيه، طلع العظم. قلت لها لا تخافين، هاي الفانيله. والله هو الصراحة مو سوتك، سوت اللي يحكي وياك، سوت اللي يوقف وياك. طيح الله حظ. ابو جاسم، باوع باوع، شوف منو اجت لك. هاي مساعدون اللزقة، هاي طق حكايتها طق بطق.